السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتي شهيوات فاتحة كولون. يا ربي يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وتكون الأحوال تمام وإن شاء الله تكونوا كاملين بخير. اقتراحي لكم لهذا الفيديو اللحم بالبرقوق نتاع المناسبات بدغميرة رائعة، كيجي طايب على الفخر، كيجي معلك وطايبوه محمر فيه البنة. يا سلام، بطريقة سهلة سهلة سهلة، تفاصيله سهله دغيا توجدوه ان شاء الله ويجيكم زوين ويجي بحال نتاع العراسات. فرجه ممتعه، نتمنى ينال هذا الفيديو اعجابكم وتبعوا لا فيديو حتى الاخير تعرفوا تفاصيل هذا الطبق المغربي الشهير بالصحه والراحه. كنحتاجوا المكونات، يعني مكونات ان شاء الله تكون متوفره مع، يعني ان شاء الله في وقت الاعياد كامل كيكون متوفره عندنا اللحم. عندنا واحد 3 كيلو لحم هكا، المهم على حساب الناس اللي غادي يطيبوا لهم. انا عندي واحد 3 نتاع البصلات كبار، واخا عندي 4 وحده خليتها، عندي واحد الاحتياج اخر ليها. عندي واحد الكاس الا ربع ديال الزيت، وكنحتاج العطور، الملح، فلفله كحله، خرقوم، سكينجبير، قرفه وقرفه عمايد. بطبيعه الحال انا عندي ملعقه كبار ديال العطور، غير القرفه عندي نص ملعقه حيت عندي العمايد. انا باش جاني بنين ويجيني دائما بنين، يعني كنفضل نشرملو الليله قبل، الا كنت عارفه غادي يجيوني الضياف. علاش لا ما تشرملوهش في الليل وديروه في الثلاجه تكونوا مهنيين به، لان شحال ما شرب هذاك ديك التشرميله ديالو كيجي زوين زوين زوين، كيجي رائع، كيجي يعني فتي ويجي بنين بزاف بزاف. كنقبضوا البصله، يعني عادي كنشلضوها بواحد الطريقه ما رقيق ما غليظ. وهاد البصله كاع اللي راكم تشوفوا فيها غادي نقطعها، راها غادي تذوب، هي اللي غادي تعطيني هذيك التعليكه وغادي تعطيني داك القوام لاصوص اللي انا باغياها. يعني كنقطع بهاد الطريقه هذه. هاد التشرميله ديالي عندي معتمده، صدقوني كيجي واحد اللحم زوين، يعني الحمد لله ما كانش اللي ما يعرفش ما يطيب اللحم بالبرقوق، ولكن كلها وطريقته. وانا بغيت نقترح معكم ونشارككم معايا في الطريقه نتاعي. كانوا عندي ضياف ودرت لهم هاد الطبق بطبيعه الحال، يعني هذا هو الطبق المغربي اللي كنكبروا به من كيجي عندنا اي واحد اي ضيف. نتمنى يا ربي يعني يعجبكم هذا الفيديو ويجي خفيف ظريف على قلوبكم. كنستمروا هكا في تقطاع البصل نتاعنا. كاين اللي غادي يقول هاد البصله راه جاتني كثيره، ولكن لا، راها ما غاديش تبان نهائيا، وكاين اللي كيدير اكثر من هكا. انا فضلت نكتفي غير بهذوك 3. كندير هذوك العطور اللي انا وجدتهم هكا بهذه الطريقه هذه. كنجيب شويه نتاع الماء، كنضيف له زعفران، نسيت ما ذكرتوش لكم. الا كان زعفران شعره ديروا شويه في الماء يطلق وديروا به. انا كان عندي غير هذا واستعملته حتى هو كيعطيني داك اللون. انا المهم بغيت نحصل على داك اللون، وندير هكا شويه الماء، المهم في يدي ولا هكا كيما راكم تشوفوا. وكان نحرك غير في الاول بالماء باش هذاك العطور وهذاك اللون يدخل في اللحم. عاد وكنضيف الزيت هكا، كنشرمل بهذه الطريقه غير بالماء باش هذاك العطور نتاعي، هذوك العطور كاع يدخلوا في اللحم بهذه الطريقه هذه. عاد وكنضيف له هذاك الكاس الا ربع نتاع الزيت اللي انا وجدته، وكندهن بهذه الطريقه كامل كامل كامل. وكنديرو في واحد الطاوه يعني كنغطيه بسلوفان وكنديرو في الثلاجه، وكنخليه مع راسو يشرب هذيك التشرموله. وحتى انا ما كانش عندكم الوقت ليه ولا ماشي مشكل، تقدروا مثلا تشرملوه وطيبوه تمتم في الحين، راه نفس الشيء ان شاء الله. ولكن غير الا خلينا فيه هذاك التشرموله كتبات بطبيعه الحال كتعطي واحد البنه افضل، وكيكون اللحم كيجينا مفتي بواحد الطريقه زوينه. ما نكرهوش الا نفضل انه يبات ليله مرقد في هذا العطور وهذه البصله هذه. فاش كنسالي يعني هاد التشرموله نتاعي وكنبيتو، غداليه جبدتو، كان تحسوا بهذيك البصله حتى هي بحال اللي بدات تدبال، بدات تشرب حتى دوك العطور كيجي زوين. وكنجيب يعني داك يعني الطاوه اللي غادي ندير فيها ولا كوكوط ولا يعني كيف ما انا غادي نديرو. انا غادي ان شاء الله نديرو فوق الفاخر الفحم. هذاك الفاخر غادي يعطيه واحد الطيبه صراحه، يعني
باين الطياب نتاع فاش كنطيبو في الغاز وفاش كنطيبو على الفخر. هذاك الفخر كيعطي واحد البنه، كيجي داكشي بحال نتاع العراسات، كيجي زوين زوين زوين. هذيك الطيبه نتاع الفخر كتطلع في داك اللحم، كتجي شي حاجه اللي فنه، يعني كتجي تعطي واحد المذاق زوين. انا بين ما شعلت الفخر يريج لي يعني في بلاصه مهويه اكيد، يعني كان في الحوش نتاعي درتو الفخر يطيب، عفوا درت الفخر يريج و ميم طون انا كان درتو فوق النار مهيله غير يتقلى بين ما راجلي هذاك الفاخر، وكنقلب في اللحم ديالي، يعني كنخليه يتقلى بهذه الطريقه هذه. كنقلب يمكن نبقاو كنقلبو حتى يتحمر، ومن بعد انا رجعته على الفاخر كيف ما كتشوفوه هو كيبدا يتقلى وكيطلق في الماء، كيبدا يتقلى حتى ضفت له انا هذاك الماء يكون طايب، ومن بعد ندير عليه الغطاء ونخليوه يطيب على خاطرو على الفاخر، ما تخافوش منه. يعني غادي ديروا الماء واحد الكميه محدوده، يعني حتى نعرفوا الفاخر ما كيشربناش الماء دغيا، وصدقوني كيجي واحد اللحم معلك محمر غير بوحديتو تا كيتحمر كيتجمر. هذاك البرقوق داك البرقوق درتو في الماء وشويه قرفه وشويه سكر وغليته، ومن بعد فندته في لوز كونكاسي. وهذاك المشماش حتى هو سلقته مع شويه ماء وواحد الساشيه د الفاني وسلقت هذاك البيض. يعني نورمالمون يكون البيض نتاع السمان، انا ما جبرتوش، ما كانش متوفر حيت العيد كان كلشي سادين. درت هاد الديكوراسيون هكا بلا ما درت اللوز. يعني تقدروا تضيفوا اللوز كاع اي حاجه، يعني الزواق كيكون اختياري، التزيين كيكون اختياري كيف ما بغيتو. انا درته ونتمنى تكون هاد الطريقه عجباتكم وفتكم ولو بالقليل. وشكرا لكم لتشجيعاتكم، وما تنساوش الا كنتوا جداد تشتركوا معنا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ما تنسونيش بواحد التعليق محفز، وواحد لي لايك، ولا حتى ما عجبكمش الفيديو ديزلايك، علاش لا. وشكرا لكم، شكرا بزاف بزاف للتتبع يعني صراحه تعليقاتكم كتكون يعني محفزه، كتفرحني صراحه، كتعطيني بوش نزيد. والى اللقاء في شي فيديو قادم بحول الله. مع السلامه، دمتم في رعايه الله.